السلام عليكم. في الدرس التاسع غنشوفوا لا كونفيغوراسيون ديال لو سيرفر اف تي بي ولو سيرفر تي اف تي بي. FTP هي File Transfer Protocol. C'est un protocole qui nous permet de copier les fichiers d'un ordinateur vers un ordinateur ou la routeur vers un serveur FTP ou la commutateur vers un serveur FTP. Donc, قبل ما نبدا la configuration ديال le protocole FTP خاصنا نفكروا في l'authentification. إلا قلنا l'authentification يعني automatique خاصنا un login ou un password، وإلا قلنا هاد لي دو كومبوزون ولا هاد جوج الحوايج ضروري في اون كونيكسيون انهم خاصهم يكونوا مشيفريين، سيتادير خاصنا يكون عندنا ان بروتوكول دو شيفرمون. الوغ اف تي بي كي سيبورتي لو شيفرمون بالبروتوكول اس اس ال، وكاين دوطخ بروتوكول اخرين تاع لو شيفرمون بالاضافه للبيرميسيون. دونك لي بيرميسيون فاش كنكريو داك اللوغين داك اليوزر والباسورد، دونك ضروري ما كنعطيو دي بيرميسيون. لو اف تي بي كي فونكسيوني افيك لو بروتوكول تي سي بي في دو بور، لو بور 20 اللي خاص بلي دوني ولو بور 21 اللي خاص بلي كوموند. بعكس تي اف تي بي فاش كنبغيو نكونفيغوري ما كنديروش لا نون اوتيليزاتور لا باسورد، ما كيسيبورتيش لي شيفرمون، سيتادير ان لي دوني ولا لا كونفيغوراسيون ملي كتمشي من ان روتور فيغ ان سيرفر اف تي بي كتمشي اون كلير، بمعنى انه اي واحد يمكن ياخد ديك لا كونفيغوراسيون غادي تبان لي اون كلير ما مشيفرياش. بالاضافه انه كي يوتيليزي لو بروتوكول اي دي بي في لو ترونسبور افيك لو بور 69. الوغ كيما كتلاحظوا معايا في لا توبولوجي عندي اون كونفيغوراسيون نتاع اون انتربريز كامله، ان روتور اللي عنده 3 كارت ريزو، اون كارت ريزو كتخرجني للانترنت ولا كتخرجني ليكسترن، وعندي دو كارت ريزو اللي خدامين ليا اون انترن. عندي 3 كوميتاتور مكرين فيهم لي فيلان، دونك وعندي ان بوين داكسي باش ايطوندي لو ريزو لوكال ديالي. الوغ اول حاجه بغيت نديرها هي نكوبي رانين كونفيغ تاع ار 1 ولا لا كونفيغوراسيون اللي كاينه في ار 1 في ان سيرفر تي اف تي بي. غادي نجي لو روتور، لا كوموند تري سامبل هي كوبي رانين كونفيغ، كنديرو فلاش وكنديرو من بعد لادريس تاع لو سيرفر تي اف تي بي. الوغ كوبي رانين كونفيغ، ونقدروا نديرو بوين دانتيروغاسيون باش نشوفوا الاختيارات اللي بعثنا فين نقدروا نكوبيو هاد رانين كونفيغ. دونك نقدروا نكوبيه في الفلاش، نقدروا نكوبي في ان سيرفر اف تي بي ولا في ستارت كونفيغ اولا في تي اف تي بي. دونك سيرفر تي اف تي بي حنا غنكوبيو دابا في تي اف تي بي، دونك غادي نديرو تي اف تي بي. دونك من بعد كيقول لك عطيني لادريس ولا السميه نتاع لو سيرفر فاش بغيتي تكوبي رانين كونفيغ، دونك غنعطيوه لادريس لي 192.168.10 ولا 1.10. نكليكيو على اونطري. واش بغيتي تخلي لا كونفيغوراسيون بهاد السميه تاعها دونك ار 1 كونفيغ، ولا بغيتي تعطي سميه اخرى، الوغ غادي نبدلها، غادي ندير ار 1، غادي ندير لا دات تاعت اليوم دونك 10/03. الوغ من بعد غادي نكليكيو على اونطري. دونك من بعد غادي نمشيو نفيريفيو في لو سيرفر تي اف تي بي واش غادي نلقاو فيه لا كونفيغوراسيون اللي درنا دابا. دونك كما كتلاحظوا معايا ار 1 10/03/2015 هذه هي لا كونفيغوراسيون ولا راني كونفيغ تاع ار 1. سمينا بالسميه هادي باش يبان لينا في الدياغنوستيك الا كانوا عندنا بزاف نتاع لي كونفيغوراسيون غادي يكونوا باينين هي من السميه تاعهم ولا دات امتى تسوفغاردا. الوغ هذه لا كونفيغوراسيون ديال تي اف تي بي نقدروا نديروها من ان سويتش. دونك بنفس الطريقه نقدروا نكوبيو راني كونفيغ تاع اس 1 ولا اس 2 ولا اس 3 في لو سيرفر تي اف تي بي. الوغ دابا غادي ندوزو لا كونفيغوراسيون ديال لو بروتوكول اف تي بي. دونك اول حاجه غادي نفكروا فيها هي نكريو كي قلنا تكون عندنا اون اوثنتيفيكاسيون يعني لوغين والباسورد. غادي نجيو لو سيرفيس، غادي نجيو الاف تي بي كما كتلاحظوا معايا باغ ديفو سيسكو مكريا ان يوتيليزاتور ان نون يوتيليزاتور ان باسورد سميتو سيسكو وعطيها كاع لي بيرميسيون. دونك يمكن ليه يسوبريمي، يمكن ليه يكتب، يمكن ليه يقرا، يمكن ليه يرونومي. دونك نقدروا نسوبريمي هاد لو كونت ونكريو ان كونت ديالنا حنايا. الوغ غادي نديرو في السميه تيست، دونك اليوزر نيم تيست وباسورد. دونك من بعد غادي نعطيو لي بيرميسيون ليوتيليزاتور، غادي نعطيو دونك رايت ريد ديليت وليست، نقدروا نعطيو التاروني ونكليكو على اد. الوغ من بعد بغيت نكوبي راني كونفيغ اما ديال اس 1 ولا اس 2 تاع لي كوميتاتور اون جينيرال ولا نتاع ار 1، لا لوجيك كتبقى هي. دونك غادي نجي كوبي راني كونفيغ تاع ار 1 في لو سيرفر اف تي بي،
اول حاجه غادي نكري داك اليوزر ونعطيو الباسورد اللي ديجا كرينا في لو سيرفر اف تي بي. الوغ لا كوموند تري سامبل هي اي بي اف تي بي، كنديرو يوزر نيم وكنعطيو السميه اللي ديجا كرينا في لو سيرفر اف تي بي هي تيست، نديرو اونتري وكنعطيو لو باسورد ديالو اللي درنا من 1 حتى 6. الوغ باسورد كنديرو دو 1 ا 6، كنكليكيو على اونتري كنديرو اكزيت. من بعد غادي نجيو دابا ندخلو لا كوموند باش نكوبيو راني كونفيغ نصيفطو لي سيرفر اف تي بي. لا كوموند تري سامبل كوبي راني كونفيغ وكنديرو اف تي بي. الوغ رانين بي رانين من بعد تيقول لي ندخل لادريس ولا السميه نتاع لو سيرفر اف تي بي. غادي نديرو لادريس تاعو 192.168.10. كيقول لينا واش نخليو هاد لا كونفيغوراسيون بالسميه تاع اللي درنا ار ان كونفيغ ولا نقدروا موديفيوها. الو غادي موديفيها، انا غنديرو تيست 2015 غنكليكيو على اونتري. دونك من بعد غادي نجيو نتيستيو، غادي نشوفو في لو سيرفر اف تي بي واش غادي نلقاو لا كوبي نتاع راني كونفيغ نتاع غير ان، واش غادي نلقاوها في دونك في لي فيشي اللي عنده. الوغ كما كتلاحظوا معايا تيست 2015 اللي ديجا سميناه حنايا نتاع راني كونفيغ ولا تاع لا كونفيغوراسيون تاع ار 1، ها هي هنايا تيست 2015. دونك لا ميم ميثود باش خدمنا في ار 1 نقدروا نخدموا بها في اس 2 في اس 3. هذه كتبقى ديال لا كونفيغوراسيون ديال السيرفر اف تي بي. نتمنى ان الشرح يكون بسيط واستفدتوا منه، والسلام عليكم.